السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. اللي هي تتمه ديال جوج فيديوهات اللي ديجا حطيت sur la boîte à merveille questionnaire ولا QCM question à choix multiples. فيه غنطرحوا واحد المجموعه ديال الاسئله وغادي نجاوبوا عليهم ونناقشوا الاجوبه ونحللوها ونعرفوا كل جواب من جبناه كما العاده. درنا شابيتر 1، درنا شابيتر 2، دابا وصلنا لشابيتر 3. مازال تابعنا بزاف ديال لي شابيتر حتى نوصلوا لشابيتر 12 باش نسهل عليكم المأموريه. واللي مازال ما مراجعش مزيان لابواط ميرفي، مازال ما عارفش بزاف ديال المعلومات، فانا اختاريت لكم احسن اسئله اللي يمكن لكم تلقاو على الاطلاق. دونك غنجاوبوا عليها ونحللوها كومسا غتكونوا فهمتوا مزيان لابواط ميرفي باش تمشيو موجدين ان شاء الله ليكزامان ودوزو وتجيبوا نقاط مزيانه. وغادي نبداو كما العاده ديالنا، غادي نقراو الاسئله وغادي نقراو الاجوبه ونختاروا الجواب الصحيح، غادي نحللوهم ونعرفوا كل جواب علاش اختاريناه ومنين جبناه. غنبداو بالسؤال الاول كيقول que faisait الفقيه la majorité du temps. في نظركم شنو كيدير الفقيه الاغلب ديال الوقت ديالو؟ الفقيه راجل كبير وعيان، يعني في نظركم اون فوا طرحت انا هذا السؤال شنو طاح لكم في البال؟ واش كيصلي il priait ولا كينعس كديه عينيه il récitait des sourates il méditait؟ واش كيجود القران، واش كيقرا، واش كيتوضا؟ شنو كيدير الفقيه اغلب وقته؟ بيان سور il somnolait، كيعيا كينعس. انا بلا ما نكونوا قاريين لابواط ولا بلا ما نكونوا عارفين بيان سور غطيح في راسنا هذا الجواب. الفقيه بويسكو هو راجل كبير وعيان فمره كيغمض كديه عينيه، دونك هذا هو الجواب الصحيح بي. On passe pour répondre à la deuxième question. كتقول quel objet de la boîte à merveille continue de fasciner le narrateur؟ يعني واحد لوبجي، واحد الحاجه اللي كاينه في لا بواط ا ميرفي هي اللي كتنال اعجاب لو ناراتور وكتعجبو بزاف. كتفاسيني سا فودير كتعجبو بزاف، الاعجاب المطلق، بزاف ديال الاعجاب. دونك واش لو مينيسكول كادنا، واش داك الكادنا سا فودير داك القفل الصغير، واش لي كلوا تيت دوري ولا دوك المسامر اللي الراس ديالهم ذهبي، لي زانو دو كويفر ولا دوك الخواتم ديال النحاس، ou bien le cabochon de verre ولا داك الزاج، ou bien داك الزاج صغيور تيكون ملون بالالوان. دونك شنو اللي كيعجبو فيهم؟ ومذكوره في لابواط بلي لو كابوشون دو فير هو اللي كيعجبو كيثير الاعجاب ديالو. السؤال الثالث تيقول quel objet فاطمه بزويه venait-il d'acquérir؟ فاطمه بزويه هي الجاره ديال لاله زبيده، وشرات واحد الحاجه في هذا لو شابيتر، تذكرات بلي شراتها وخداتها وعجبات لاله زبيده وحتى هي بغات تاخذها. واش اون غلاس ولا ان شاندوليer دو كويفر، اون لامب ا بترول، اون تابل روند؟ واش واحد خدات طبله مدوره ولا خدات اون غلاس، ولا واحد شاندوليer سا فودير اللي كيدار فيه بلاصه الشمع، تنديروا فيه بزاف ديال الشميعات، ولا اون لامب ا بترول هي ديك اللامبه اللي كيضويو بها كتشعل حتى هي كتضوي. دونك سي اون لامب ا بترول هي لا ريبونس فري. On passe pour la quatrième question. De quoi Lala Zoubida essaya-t-elle de convaincre son mari؟ شنو هي الحاجه اللي كتحاول تقنع بها لالا زبيده في هذا لو شابيتر الزوج ديالها؟ شي حاجه شافتها وعجبتها بغات حتى هي تاخذها. واش لا نيسيسيتي دافوار دو كاربون اون ريزيرف؟ واش قالت لي خاص يكون عندنا الفاخر بالزايد، ولا لا نيسيسيتي دافوار ان شاندوليer اون كويفر، ولا حتى هي بغات واحد لو شاندوليer يعني داك البلايصه اللي كيديروا فيها الشميعات، ou bien de la nécessité d'avoir une lampe à pétrole ولا حتى هي قالت لي بغينا une lampe شي لامبه اللي كتبقى تضوي لينا، ou bien la nécessité d'avoir un nouveau poêle ولا قالت لي خاصنا poêle ça veut dire مقله جديده. دونك à votre avis يعني مادام شافت الصديقه ديالها خدات une lampe à pétrole فحتى هي غتهضر على lampe à pétrole وغتبغي حتى هي une lampe à pétrole. On passe pour une autre question. Par quel mot le narrateur qualifie-t-il les heures passées au مسجد؟ يعني باش وصف le narrateur دوك السوايع اللي كيدوز في المسجد. واش le déchirement، واش le plaisir، واش le bonheur، واش les souffrances؟ دونك à votre avis في نظركم نتوما عارفين دابا سيدي محمد كي داير وعارفين الطبيعه ديالو، باش في نظركم غادي يوصف دوك السوايع اللي كان كيدوز في المسجد؟ واش ممتعه، واش المريحه، واش السعاده؟ بيان سور غادي يوصفهم بلي سوفرانس يعني المعاناه، كان كيعاني في دوك السوايع اللي كيدوز في المسجد.
ندوزو السؤال الموالي كيقول quelle surprise attendait le petit garçon à son retour du مسجد pour le déjeuner. فهاد لو شابيتر 3 شناهي المفاجأة اللي كانت كتنتظر سيدي محمد منين رجع للدار ديالو باش يتغدى؟ A. واش زينب avait disparu. B. واش sa mère avait préparé des pieds de mouton au pois chiche. واش son père avait acheté une table ronde ou bien son père avait acheté une lampe à pétrole. يعني الاختيارات كيقولوا لينا واش لقى زينب تجلات، واش لقى الام ديالو مطيبه ليه ديك الاكله ديال رجلين ديال لي موطون بالحمص. son père avait acheté une table، واش الاب ديالو شرا طابله مدوره، ولا son père avait acheté une lampe à pétrole، ولا الاب ديالو شرا ديك لا لامب ا بترول اللي كانت الام كتقول ليه خاصنا نشريو هذاك اللامبه باش كيضويو. بيان سور راه شرا لا لامب ا بترول. كومون سابيلي لا شوافه؟ شنو كانت سميت الشوافه؟ واش كانت سميتها فاطمه، واش زبيده، واش كنزه، واش عيشه؟ هادشي شرحناه وذكرناه في لي بيرسوناج في لا فيديو الاولى، راه كاين فيها لي بيرسوناج، كل بيرسوناج هضرنا عليه وقلنا سميت الشوافه سي كنزه. Comment réagissait la mère du narrateur devant sa nouvelle acquisition؟ يعني كيفاش كانت ردة الفعل ديال الام ديال لو ناراتور devant sa nouvelle acquisition، يعني قدام داكشي اللي جاب لها الزوج ديالها ولا داك المشترى الجديد اللي جاب الزوج ديالها. واش il était indifférente؟ واش كانت ما مسوقاش، ما فرحات ما حزنات؟ واش il était folle de joie؟ واش فرحات بزاف؟ elle était réticente باردون، يعني واش كانت ممانعه، منعات داكشي اللي جاب الاب. ولا il était apathique، يعني واش كانت ما مسوقاش. دونك لا ريبونس elle était folle de joie، بيان سور فرحات مادام كانت باغا تشري داكشي وشراه ليها الزوج ديالها، فبيان سور غادي تفرح. quel malheur avait frappé رحمه؟ شنو هو هاد المصيبه ولا هاد الحزن اللي كان صاب رحمه؟ واحد المأساة صابت رحمه ولا دازت على رحمه. شنو هي؟ بيان سور رحمه هي الام ديال زينب، وفي شابيتر 3 تجلات ليها زينب. دونك واش son mari l'avait répudié، واش sa fille Zineb s'était cassé la jambe، واش sa fille Zineb avait disparu، sa chambre avait brûlé. يعني واش الزوج ديالها تبرى منها، ولا تجلات ليها بنتها، ولا تهرست ليها بنتها، ولا تحرقات ليها لا شامبر ديالها. بيان سور في هذا لو شابيتر كنهضروا بزاف على لا ديسباريسيون دو زينب. صافي زينب افي ديسبارو. السؤال اللي من موراس يقول دون كيل سيركونستانس رحمه اتيل بيردو سا في، يعني شنو هما الظروف لي سيركونستانس، يعني الظروف اللي رحمه فقدت فيها البنت ديالها ولا تجلات ليها البنت ديالها. واش زينب s'était perdue dans la foule à Arsif، ou bien Zineb s'était perdue sur la route du mausolée Sidi Ali Bougaleb، ou la Zineb s'était perdue en allant faire des commissions، ou bien Zineb s'était perdue en allant jouer hors du quartier. واش تجلات من مشات تلعب، هيا جوي واش مشات تلعب، ou bien pour faire des commissions يعني مشات تتقدى، ou bien في الطريق ديال سيدي علي بوغالب، ou bien dans la foule يعني في الزحام. دونك ما تكروش بلي تجلات من كانت كتلعب، ولا تجلات من كانت كتقدى، ولا تجلات من كانت راجعه من سيدي علي بوغالب، ولا اني زينب تجلات في وسط لا فول، سافو دير الناس بزاف ديال الناس وهي تجلات تمايا. والسؤال الاخر تيقول quel sentiment éprouvé le narrateur pour زينب؟ شنو هو الاحساس ولا شنو هو الشعور ديال لو ناراتور سيدي محمد تجاه زينب؟ واش كان كيبغيها، واش كان ما كيكرههاش، او بيان ما كيبغيهاش، ولا كتعجبو؟ دونك il ne l'aimait pas، ما كانش كيبغيها، كان كيكرهها. حنا قلنا هادشي وعاودناه في لو رومون ديالنا. دونك سيدي محمد ما كانش عنده مع زينب وكانوا كيدابزوا. فوالا بور لو شابيتر 3 هادو هما الاسئله المهمه كاع اللي خاصنا نعرفوا على شابيتر 3. هادو هما المعلومات اللي ضروريا نكونوا عارفينهم. غنخليكم هنايا في هاد لا فيديو، غادي نتلاقاو في الفيديو 4 و شابيتر 4.